لسه ما جبتش حلاوة المولد؟ غالية قوي، لسه مفرحتش اولادك؟ تعالي النهارده منى هتفرحك وتفرح اولادك. هنعمل حلاوة المولد وهنعملها باقل تكلفة. من بلاش هعملك حلاوة المولد، وهعملك النهارده اجمل قطعة بتكون في علبة الحلاوة واللي هي القشطة. تعالي النهارده هعملك اكتر من 2 كيلو باقل تكلفة بمقادير عندك في البيت. يلا انت لسه قاعدة، قومي افرحي وفرحي ولادك. شايفة الجمال؟ شايفة قد ايه بتمط؟ ما شاء الله ناجحة جدا جدا، والله احلى من الجاهزة بكتير قوي. شايفين قد ايه عالية وقد ايه ناجحة وجميلة؟ هتاكلي وتاكلي ولادك وتاكلي جيرانك وتاكلي كل اللي انت بتحبيه. شايفة الجمال؟ ده كل ده يا جماعة من كوبايتين سكر. كل الكمية دي من كوبايتين سكر. هاتي كوبايتين سكر اللي عندك بتوع التومين وتعالي. عملتلك السمسمية ونزلتها، وكمان هعملكوا الفولية والحمصية هتنزل لكم في الفيديو اللي بعد ده. والنهارده عامله لك القشطه. شايفه سفنج وجميله قد ايه؟ ما شاء الله. يلا قومي حالا جربيها بنفس المقادير بتاعت منى ونفس الطريقه، وما تنسينيش في دعوه حلوه منك. افرحي وفرحي اولادك، اعملي لهم القشطه واكليهم. جانا كانت بتاكل القشطه وكانت مبسوطه قوي منها. قالت لي يا ماما جميله جدا جدا، احلى من الجاهزه بكتير قوي. هنا بعرض لك كل الحلويات اللي انا عملتها، اللي هي السمسميه والفوليه والحمصيه. وكمان نزلت لكم المشبك يا جماعه، كان معايا رائع، اكتر من رائع والله، جميل جدا جدا. ومعلش سامحوني اتاخرت عليكم في تنزيل فيديوهات حلاوه المولد. طبعا السبب ان انا كنت تعبانه وما زلت تعبانه. ادعوا لي بالله عليكم ربنا يشفيني. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ كل عام وانتم بخير. وبمناسبة المولد النبوي، تعالوا هنعمل القشطة مع بعضينا. صلوا على الحبيب كتير قوي، عايزة الكومنتات كلها تكون بالصلاة على الحبيب. تمام، ويلا نعمل القشطة سهلة وبسيطة جدا. هاتي كوبايتين سكر من بتاع التومين وتعالي. نزلت بكوبايتين من السكر، نزلت عليهم بنص كوباية من المية ونص كوباية من عسل الجلوكوز. مش قلتلك مقاديرنا سهلة وبسيطة عندك في البيت؟ عسل الجلوكوز ده يا جماعة بيتباع من عند العطار، يعني ما هواش غالي. اخدت الخليط بتاعي وطلعت بيه على النار، قلبت في الخليط كده بالشكل اللي انتم شايفينه ده. هو غلي وانا سبته على النار، وجيت هنا اخدت معلقتين من الجيلاتين ونزلت بيهم في الطبق ده ودوبتهم بنص كوبايه ميه. الاول ضفت ربع كوبايه وبعدين نزلت ببقيه نص الكوبايه، ضفته على مراحل اهو بالشكل ده. يعني المقدار كله نص كوبايه ميه ضفتها على معلقتين الجيلاتين اهو بالشكل ده. تمام كده. هنزل كمان عليهم بمعلقتين من ماء الورد. هنا الخليط كان غلي معايا، اول ما غلي سبته لمدة دقيقتين مش اكتر يا جماعة. وبعدين هناخده وهنطلع بيه على العجان. وخدي بالك لان بيكون سخن جدا جدا، ربنا يكفينا ويكفيكوا شر عذاب النار. تاخدوا الخليط كده وتنزلي بيه في العجان بالراحة. طبعا هنفصل العجان عشان ننزل بالخليط بتاعنا، وزي ما قلت لك متخلوش على النار اكتر من دقيقتين بعد مدة الغليان. هنا الجيلاتين كان عايش حياته في العجان، شغليه عليه بالشكل ده قبل ما تنزلي عليه بالخليط اللي على النار ده. شايفين لما يوصل معاك للدرجة دي من الغليان؟ يعني كله كده تفقعات، يعني هما المدة زي ما قلت لك دقيقتين مش اكتر من كده، وتاخديه وتنزلي بيه على طول اهو بالشكل اللي انتم شايفينه ده. وخدي بالك زي ما قلت لك بيكون سخن جدا. هننزل كل الكمية اللي بتكون في الحلة، تاخديها كلها تمام بالمعلقة ما شاء الله بالشكل ده. هنشغل العجان على اوطى درجة، وبعدين في الاول طبعا عشان خاطر ما يطرطش علينا، وبعدين هنعلي العجان بتاعنا عليه على اعلى درجة. تمام كده اهو بالشكل ده. تعالهولي على الاخر. تمام، عايزه اقولك ان هو هياخد معاكي ربع ساعة مش 10 دقايق. لو انت عايزة قشطة متماسكة وتنشف معاكي بسرعة، يعني ما تاخدش وقت كتير وانت بتنشفيها في الصينيه وتتجمد معاكي بسرعه، يعني ما تاخدش وقت كتير وانت حطها في الصينيه، يبقى تضربيها في العجان ربع ساعه. تمام كده. لو ضربتها 10 دقايق هتاخد معاكي 24 ساعة على ما تقطعيها. لكن لو انت ضربتيها ربع ساعة في العجان مش هتكمل 6 ساعات، وهتقومي تقطعيها وهتكون متماسكة وهتكون جميلة جدا جدا. طبعا وانت بتضربيها في العجان بتبتدي بقى تلون وبتبيض وتتماسك. عايزاها تكون ماسكه في المضرب بتاع العجان، يعني ما تنزلش من دراع العجان. يعني هي ربع ساعه زي ما قلت لك. بعدين صب الخليط في اي حاجه. انا جبت صينيه الاول دهنتها زيت، وبعدين فرشت فيها كيسه، وبعدين رشيت عليها جوز الهند
وجبت بقى فورماسيلا ورشتها، المتوفر عندك حطه لها، فورماسيلا، فواكه مجففة، زبيب، ممكن تخليها كده بس بجوز الهند بس، يعني المتوفر عندك اعملي بيه. تمام كده يا ست الكل. تمام كده. هتاخدي بقى الصينيه بعد ما تحطيها وتسوي الوش بتاعها وتحطيها لي في مكان ما يكونش فيه حشرات، اياكي تدخليها التلاجة هتبوظ منك، خليها من بره في مكان مكشوف، يعني يكون فيه مروحه كده شغاله طبعا، وتسيبيها مكشوفه ما يكونش المكان فيه حشرات. خلاص كده. زي ما قلت لكم هنا ما كملتش ال6 ساعات وجبتها عشان نقطعها، كانت متماسكه جدا. ليه؟ لان انا ضربتها كويس قوي. شايفين بتتقطع معايا بكل سهوله، ما شاء الله عليها. كانت عاليه وكانت معايا جميله جدا جدا والله يا جماعه، اكتر من رائعه. شايفين ما شاء الله عليها، بمسكها بكل سهوله، كل اللي اكل منها شكر فيها، ما شاء الله عليها. هي القشطة يا جماعة بتكون زي المارشميلو، بس اللي بيفرقها عن المارشميلو ان احنا بنضيف لها ماء الورد اللي بنضيفه للحلويات الشرقية بتاعتنا، لكن هي مارشميلو على طول. ما شاء الله عليها والله كانت رائعة. حط لي بقى لايك لو انت جديدة في قناة ام منى، يسعدني ويشرفني انضمامك لعيلة ام منى. عيلتي هتكبر بيكي، وطبعا هيكون شرف كبير قوي ليا. ولايك للفيديو بالله عليكم. وزي ما انتم شايفين بعد ما قطعتها جبت بقى جوز الهند كده وبحط في الجوانب بتاعه القشطه. طبعا هي فيها من تحت ومن فوق جوز الهند، بس الجوانب ما فيهاش. نمسك واحده واحده قطعه قطعه بالشكل ده ونحطها في جوز الهند. شايفين هنا بوريكي قد ايه هي طريه، طريه جدا جدا، اسفنجي ما شاء الله عليها. شايفه ازاي؟ ما شاء الله ناجحه جدا جدا والله يا جماعه، يعني 10/10. شايفين الجمال؟ شايفين قد ايه طريه وبتمط يا سيدي؟ ولا اروع ولا اجمل من كده، يا ما شاء الله. يلا بقى انت لسه قاعده، يلا قومي كده هاتي كوبايتين من، او كوبايه، اعملي كوبايه، هاتي كوبايه من سكر التومين واعمليها وفرحي بيتك وفرحي اولادك واعملي حلاوه المولد. كل عام وانتم بخير. شايفه قد ايه طريه؟ شايفه ما شاء الله عليها عاليه وجميله قوي والله. انا كنت فرحانه جدا بيها، يعني النتيجه اكتر من رائعه. شايفين يا سيدي على اجمل قشطه عملتها لك النهارده ام منى. اولادك هيفرحوا كتير قوي بيها، وكمان جوزك هيفرح بيها وهيفتخر بيكي. يلا يروحي ونزلي كده، ادي لحماتك وادي جيرانك وادي كل اللي انت بتحبيه، دوقيهم من القشطه الجميله ووريهم شطارتك. شايفه قد ايه جميله؟ يا ما شاء الله، ايه الجمال ده كله؟ شوفي بقى انت لو رحتي واشتريتي الكميه دي هتجيبيها بقد ايه؟ وخصوصا ان حلاوه المولد نازله السنه دي غاليه جدا جدا. طب احنا هنعملها في البيت وعلى ايه نكلف نفسنا؟ ده هي حاجات بسيطه قوي والله يا جماعه، ما بتكلفش كتير. اعملي كل انواع الحلاوه بتاعه المولد في البيت، فرحي اولادك واعملي علبه قد كده اكلي اولادك. شايفين جانا هنا كانت بتدوق، كانت فرحانه جدا، بتقولي يا ماما جميله، بتقولي ماما زي المارشميلو بالظبط. شايفين جميله ازاي؟ يا ما شاء الله. يلا انت مستنيه ايه؟ حط اللايك لأم منى. هنا بوريكي كل كميه الحلويات اللي انا عملتها، الفوليه والحمصيه والسمسميه. هينزل لك بقى الفيديو القادم ان شاء الله بالفوليه والحمصيه، كمان طلعوا معايا ناجحين جدا جدا. حط اللايك لأم منى. هحط لك اللينك بتاع المشبك، طلع معايا اكتر من رائع، في صندوق الوصف. وكمان هحط لك اللينك بتاع الحمصيه برضو في صندوق الوصف، عشان تقومي كده وتعملي علبه حلاوه قد كده لاولادك وتفرحيهم. حط اللايك لأم منى، متنسيش بالله عليكي شير للفيديو، وانتظروا أم منى فيديوهات تانية كتير من حلاوه المولد ان شاء الله. مع الف سلامه يا غاليين.